دونك في السيونس هذيا باش نشوفوا كيفاش نعملوا الكاميرا ونعملوا ان rendu blanc معناها juste on laisse passer la lumière à travers le vitrage والباقي الكل ce sera matériau blanc. donc بالنسبة للlumière نعرفوا اللي on a deux façons de le faire, soit بالHDRI في l'environnement, soit on utilise le Corona Sun. donc on va voir les deux façons. هذه السن متاعنا كيما خليتوها معناها زد جوست شلاكة اي تابي وهذايا سبوت متاعنا. الوغ سبوت قلنا جو نلي با كوبيي من تو خاطر نستنى باش نحطو لا لوميير اي من بعد جو جروب السبوت واللوميير ونعملو كوبي en tant qu'instance. باهي d'abord on va déterminer منين باش ناخد الفيو متاعي. donc انا جو في ديسيدي باش ناخد الكاميرا من هنا de façon à ce que je vois l'environnement اللي هنا. donc pour créer الكاميرا متاعنا نمشي لهنا كاميرا et نختار كورونا كام. donc بالنسبة comment نصوروا كاميرا ديما نكونوا في الفيو توب ولا حتى لوميير نكونوا في الفيو توب et نصوروا الكاميرا متاعنا كيفاش. donc مش نكليكيو هكا ونسايبو نو هذا غلط. يلزمك تقعد شادد السوري من الاول حتى للاخر هكا. et une fois on décide اللي احنا مثلا مش نوقفوها لنا ولا لنا كيف وقتها نسايبو السوري. باهي donc توا on va passer en mode caméra من التوب للكاميرا باش نجم نريقلها مليح. donc نمشي سي pour passer en mode caméra نحط هذا facette pour voir. et أول حاجة il faut déterminer le cadrage. نحب نعرف كيفاش معناها شنو باش يظهر لي في الروندو خاطر صحيح أنا توا en mode caméra sauf que je n'ai aucune idée est-ce que هذا اللي باش يظهر في الروندو ولا حاجة أصغر. كيفاش نعرف الكادراج اللي باش يظهر في الروندو؟ نكليكي لهنا وين كورونا كاميرا نعمل show save frames اللي هي montrer le cadrage. donc الكادراج متاعنا تراو فيه بورتري ماهوش بيزاج. et بالنسبة للسين هذه ça me convient mais مثلا نحب نزيد نكبر فيه شوية معناها نعرض فيه. comment on procède؟ نمشيو للي paramètres de rendu rendering render setup وإلا F10. في الفونيتر هذه ديما ما باش نستعملو كان كومن ولا سين. دونك في الكومن عنا الاوتبوت سايز عندكم حاجتين باش تلاقيو بهم يا نتلاقيو بكاستم يا نختاروا اتش دي تي في فيديو. الفرق ما بين كاستم و اتش دي تي في فيديو سي كو اتش دي تي في فيديو فيها دي بارامتر بري ديفيني يعني تختار جوست هذه ولا هذه ولا هذه. اون فوا كو لهنا حتى شيء ما يتبدل كون كليكي لنا ولا لنا ولا لنا باسكو en fait c'est ça le cadrage. ديما il sera un cadrage paysage بالنسبة لل HDTV vidéo. par contre هذوما النوامر اللي يتبدلوا c'est le nombre de pixels اللي في l'image يعني plus grand تكون هذه المultiplication plus les pixels باش يوليو أكثر et plus la qualité باش تطلع. mais bien sûr plus le temps de rendu باش يطلع كان الكاليتي متاع l'image خير forcément le temps de rendu باش يكبر. donc أنا je n'ai pas besoin باش نعملها paysage لهنا نحب نعملها portrait. dans ce cas là je vais passer le custom الاخرين الكل ما يهمناش فيهم. custom علاش؟ parce que custom elle permet de déterminer انتي كيفاش تحب le cadrage est-ce que تعرضوا تصغروا. باهي vous voyez لهنا فما un cadenas et كان نكبر توا في الريزولوشن متاع ليماج سي uniquement لو نومبر قاعد يكبر من الكادراج ماهوش يتبدل. يعني جو سي كو كي نزيد نعليها هكا باش تكون ليماج عندها اون تري غروند كاليتي خاطر وصلنا ل 1000 باغ 1200 en tant que pixel. باهي باغ كونطخ اذا انا نحي الواحد الكادنا كي انا باش نبدا نعمل هكا باش تلاحظوا لهنا اللي الكادراج قاعد يكبر والا يصغر اي بروبورسيونيلمون كان نعمل لهنا. دونك الكوستم هي اللي الوحيده اللي نجمو نبدلوها خاطر فيها اتش دي تي في فيديو لهنا كان ما فماش كادنا جمله
معناها قلنا كيلكو سوا الوحدة اللي نحطها ça sera toujours un cadrage paysage. في الكوستم باغ كونتر نجم كان نعرض في الهيث à un certain moment نولي في الكادراج paysage. Mais ce n'est pas ce que أنا je cherche à faire. أنا je cherche un cadrage portrait بالنسبة للسين هذي. Donc on ne doit pas exagérer. Juste هكا. Voilà. باهي. Alors الكادنا هذا أكوا il sert. الكادنا هذا il sert وقت اللي أنا c'est bon عجبني الكادراج هذا مثلا نقولو et je veux uniquement augmenter le nombre de pixels. وقتها تولي كأن عملنا HDTV فيديو. يعني كلكو سوا نكبر هنا الكادراج موش قاعد يتبدل لا هو قاعد يعرض لحتى شيء سي جوست النومبر يكبر معناتها ليماج تكبر اما لو كادراج يبقى لو ميم. كي نقولوا ليماج تكبر يعني حاجه بروبورسيونيل مثلا 1000 par 1300 عندنا الكادراج نتاعنا سي لو ميم سي جوست كو لا ريزوليوشن نتاع ليماج باش تكون اكبر وخير لا كاليتي من 700 في الألف. باهي نقولوا باش نحطها هكا نقولوا مثلا باهي توا احنا تشوفوا السين عندنا كمان نقولوا احنا quelques matériels sauf que الحين edit faces sauf que انا باش نعمل un rendu blanc قلنا donc pour faire un rendu blanc نمشي للسين et donc نمشي لسين et je dois cocher le material overrides. donc لحظة يقول لي c'est quoi le matériau اللي تحب تعوض بيه لسين الكل. ماناش نقعد انا نسيليكسيوني كل شيء ومن بعد نابليكي matériau blanc. il suffit simplement de cocher au material override ونمشيو لنون et نختارو في لونغلي كورونا الاخرين الكل ما يهمناش فيهم نحلوه ونمشيو للرابع كورونا MTL le matériau par défaut de كورونا. لهنا مثلا انا خاطر بديت نخدم في سين عندنا 15 اوبجي اكسلو. اكوا سير هذا؟ قلنا احنا باش نعملوا ان روندو دو لوميير. دونك في الروندو دو لوميير باش كي من بعد نحطوا الشمس ولا لونفيرونمون برا يلزم الجلاس يجيني جلاس يظهر بالرسمي فيغ ما نحبوش يظهر لي بلون. دونك il faut que je l'exclue من الماتيريال override. comment je fais؟ il suffit simplement de sélectionner le glace ولا اي اوبجي نحبو يظهر لي بالتكستور الحقيقيه نتاعو comme ça مثلا الجلاس et je fais plus معناتها ديجا يقول لك add current selected object to the exclude list. دونك هو الجلاس ديجا موجود دونك قعدنا 15 اوبجي exclus. je vais juste باش نرجعهم الكل لحظه. ok donc on va essayer بالنسبه للجلاس et quand on a fait plus ولا عندنا one object excluded يعني le rendu il va se faire كله أبيض sauf البلاصة اللي داخلة منها الضوء on l'a exclu خليناها transparente pour visualiser l'effet نتاع الضوء. توا نتعداو بالنسبة للضوء كيف باش نجربو d'abord بالHDRI. donc je vais rendering environment. donc باش نجيبو الHDRI متاعنا bitmap et تلقى عندكم دي free HDRI ونقولو مثلا ناخذو HDRI nuit. on va essayer une vue nuit. open. ok نستناو يجينا لهنا سي بون جي. توا كيفاش نظهرو انا HDRI في الفيو بارت متاعنا؟ عنا لي كاتر هذوما الرابعه ولا الاولى اللي هي البلس كليكيو عليها configure view parts نمشيو الباك جراوند ولا اريير بلان اي هي تبدا باغ ديفو في الثانيه نكوشيوها في الثالثه utiliser l'environnement comme arrière plan اللي هي هذه l'environnement. دونك نعملو هكا مازال ما جاناش خاطر يفو كليكي على apply to active view et bien sûr ça va s'appliquer uniquement le vue actif اللي هي الكورونا كام يعني كي باش نخرجوا en perspective ولا en façade ماهيش باش تظهر لنا الHDRI. اذا تحب تظهر الHDRI نتاعك تظهر في كل view تعمل apply to all active view. pour l'instant باش نعملو apply to active view
معناتها uniquement في كاميرا نعمل اوكي وتجيني لاش دايري متاعي. توا حطينا لا كاميرا حطينا لا lumière. Par contre, étant donné que c'est une lumière nuit, ولا plutôt مغرب شوية, on va mettre la lumière artificielle. وقتها باش نمشي en plan. تذكروا ديما قلنا لكم باش تصوروا حاجة كاميرا بوكس ولا حتى لايت نمشيو دابور en plan ومن بعد نرجعوا les élévations باش نريقلها. باهي دونك نمشي واير فريم فاساد نتعدى واير فريم override باش نرى لو بلان نتاعي. دونك نحسبوا عندنا ان بلان faux plafond. Donc هذا spot متاعي il faudrait que je lui ajoute une lumière artificielle. Donc من هنا toujours في الكرييت نتعداو من الكاميرا نمشيو لللايتس. البكري كاميرا كورونا كام تخرج لنا طول. اللايتس باغ كونتر يلزم نحلو المنيو نلوجو كورونا et نختارو كورونا لايت. Par défaut باش تجينا سفير. Il est inutile pour l'instant باش نبدلو التمبيراتور وكل شيء وحتى الانتنسيتي خاطر احنا زاده تعلمنا لا فونكسيون اللي باش نوريها لكم توا مره اخرى اللايت ميكس. اللايت ميكس اللي نذكروه يبيرمي دو ديتيرميني لانتنسيتي وانت ترندر ولا حتى بعد ما كملت الروندو و يبيرمي زاده باش تطفي لا لوميير كانك تعديت من روندو نوي لروندو جور. باهي دونك جو في باش نصور لا سفير نتاعي لهنا. دونك هذا سبوت دونك هذه البلاصه اللي بتجي فيها اللوميير نورمالمون et je vais dessiner voilà. donc هكا نكون صورت هاي اللايت نتاعي في وسط السبوت. par contre il faut vérifier en hauteur كيفاش. bien sûr الكادراج قاعد معمول لهنا on peut نحيوه باش نخدم على راحتي. دونك تراو اللي اللايت جاتنا صحيح تحت سبوت اللي هو سوف كو لوتور نتاعها يلزم نطلعوها الفوق. voilà. توا نرجع en plan et je sélectionne spot واللايت متاعي déjà sélectionné. donc عندنا الكورونا لايت et le groupe du spot هكاك تصنع البيبليوتيك. نعمل donc هي c'est déjà il a été créé une fois. donc نعمل un groupe وباش نعاود قدامكم on va le grouper سميه spot. توا سي سبوت هذايا باش نكوبيه هكا on va dire deux fois et من بعد je copie la rangée. donc voilà نجيب لهنا نعمل instance et نعمل deux يعني deux copies. donc توا اللي عندنا 3 سبوت باللوميير نتاعهم équidistant. توا les 3 سبوت هذم باش نحطوهم هكا encore une fois instance une على خاطر une seule rangée. on peut bien sûr les grouper الكل من بعد ما ركحنا les positions نتاعهم bien sûr peut-être نحبوش نعملو هكا. bon donc je vais les grouper groupe. donc عندنا توا la source primaire de lumière اللي هي l'HDRI يعني l'environnement في الدنيا ولا source secondaire اللي هي الكورونا لايتس نتاع لي سبوت. d'accord. donc توا on va ajouter une autre fonctionnalité في السين اللي هي setup light mix. كي نكليك عليها تجيني الفناتر هذه. donc ديما قلنا نختاروا لوبسيون الاولى عليه انستانس لايت خاطر احنا مانيش في بواد دو نوي باش كل ضوء في سبوت نعملوها كولور. احنا نستحقوا باش يخدم لنا بالانستانس ديجا احنا تو كي كوبينيهم ان طونك انستانس باش من بعد في الروندو كي نبدل واحده يمشيو بريسك الكل. بيان سور نجمو نعملو individual lights et dans ce cas là اي واحده باش تقعد تبدلها وحدها. كل سبوت عندها الانتنسيتي وحدها. دونك تقراو لهنا جوست فما لاير 2 نومبر دو لايرز عندك 2 ونومبر دو لاير 7 جوست باش نفسر لكم اش معناها وكاو تحبوا تفهموا. دونك لايرز 2 اش معناها هو ماكس يقرا اللاير الاول هو سي لاش ديري ما قلنا سي لا سورس الاولى. اللاير 2 هي لي سبوت الكل مع بعضهم يعني يجمعهم الكل مع بعضهم. باغ كونطخ كي نعملو انديفيدوال لايتس باش يقرا كل سبوت وحده احنا حطينا 6 سبوت et السابع
layer هو layer متاع الأجداري. دونك نعملو instanced generate. qu'est-ce qu'il a généré بالضبط؟ نمشيو les éléments de rendu render elements تلقاو il a généré 3 حاجات هذو. مثلا حاجة الأولى سي interactive light mix واللي هو كيما البيوتي ولا الفا سي ان layer كامل اللي تنجم تسجلو عبارة عن rendu كامل. l'environment سي en fait الأجداري والكورونا لايتس هما لي سبوت. باهي توا باش نمشي en mode كاميرا باش نعمل show save frame باش نرجع نشوف باش نوخر ولا نطلع شوية pour que vous compreniez حاجة من بعد في الروندو. Donc je vais lancer le rendu. Vous voyez ما عملنا حتى un paramètre معناها y a pas de paramètre en réalité, juste on a fait les lumières متاعنا والكادراج. Donc je vais lancer un rendu على روحي مش un rendu interactif, un rendu كامل. Donc juste on reste le temps que يرجع خاطر un rendu ولا هاو سي بون خاطر معبية السن عملت السيت متاعي ياسر كبير وكله حشيش. دونك نستناوه ولا طفيوها. باهي دونك تلاحظوا هذه الانتراكتيف لايت ميكس اللي قلت لكم عليها وقاعده كحله باسكو فيت الانتراكتيف لايت ميكس سي ان لاير يتبنى على اللاير هذا اللي هو هذا لو روندو ما غير حتى شونجمون. هذا عباره حاجه بلاطه كيك هذا نقولوا احنا الفوتوشوب. دونك البيوتي ساعه نمشيو نشوفوه يلزم هذا يتصنع باش هذيا تجيني. دونك يلزم هذا يكمل اون فوا او قريب يكمل. دونك من الاول الاجداري باش جينا بالاكسبوزر صفر. الوغ الفرق ما بين السان والاجداري سي الاجداري في الاكسبوزر يلزمك تطلع هذيا باش تبدا تبياض الكلاسين. الوغ السان كان تبدا من الاول صفر تبدا ضاويه باش ترسيلك تهبطها للاخر باش ترجع لومينوزيتي نورمال. دونك قلنا سي ان اجداري دونك باش نطلع الوحده نتاعي هذوما بيان سور باش نبدلو لهم لي كولور باللايت ميكس هاو باش نجيوها. باهي دونك باش نخليه يرندر على روحه باش نمشي للانتراكتيف لايت ميكس. الالفا مثلا هي سي كيما اللي يخدموا بها سي لو ماسك اللي يخدموا به فوتوشوب. وهوي كل هنا عندي لاغيير بلان اللي هو الاجداري نتاعي ولا الفا في لاغيير بلان يولي اكحل باش نجم بعد في الفوتوشوب تقصو و تو رومبلاس لاغيير بلان تاعك. الانتراكتيف لايت ميكس هو اللي حاجتنا به. Déjà vous voyez que فما une petite différence. باهي توا كي نمشي من بوست نتعدى اللايت ميكس نجم كيما قلنا نطفيو لي لوميير واحدة واحدة. دونك عن الكورونا لايت طفيناهم دونك vous voyez bien وتوا je vais changer leur couleur باش نحطها شود شوية. دونك ما نحطوش هكا معناه ما نجيوش هكا نعملو سا با دو سونس نجيو شود اما نخليوها باقي في الابيض. Et on peut aussi changer luminosité متاعها. باهي بالنسبة للانفايرمنت باش نردها بلانشاتر شوية. Donc c'est ça à quoi sert Light Mix يعني كأنه كي الفوتوشوب. Donc نرجع عادي. دونك هيك علاش قلت لكم تجموا ما تحطوش لانتونسيتي والكولور في الواحد. انا اون جينيرال راهو نخدمهم في اللايت يعني في الانتونسي جو ديسيد من الكورونا لايت كيفاش نحب لانتونسيتي هذه والتمبيراتور اللي هي يا برتقاليه يا مستصفره. مي فو بوفي اوسي لو فير كان بدلتو رايكم في اللايت ميكس اون اكتيفون لا الفونكسيون نتاعنا. باهي دونك قلنا باللايت ميكس on peut passer d'un rendu donc نستناو باش يتباو شويه. on peut passer d'un rendu nuit à un rendu jour. مثلا لهنا كانها معناها
السما بدات شمس باش تطلع كانه صباح بكري كيما الاربعه ولا الخمسه متاع الصباح. بيان سور نجمو زاده نطلعو لهنا دي لحظه نطلعو الواحد الاكسبوزر. باهي الوغ الفرق ما بين الاكسبوزر واللايت ميكس كيما قلنا سي كو اللايت ميكس كل لوميير تقراها وحده. الاكسبوزر يطلع لك لا لومينوزيتي نتاع لا سين بكلها. Je trouve que mauve شويه bon. باهي donc هذايا سي بالنسبه للرondو HDRI. donc il n'y a pas réellement un jeu d'ombre et de lumière. la HDRI هذا خاطر surtout في المغرب وكل شيء. donc كيما تراو il y a une réelle différence ما بين الانتراكتيف لايت ميكس والبيوتي. البيوتي كان تلاحظوا قعد كيما هو يعني ملا تبدل هذا الكولور لا حتى شيء. يعني اذا انت تحب تو كونسيرف باش نوقفوا الروندو اذا تحب انت تو كونسيرف البيوتي عجبتك البيوتي تعمل سيف للبيوتي. اذا تحب الانتراكتيف لايت ميكس ديزولي تحط الانتراكتيف لايت ميكس كل وحده الي بريسك انديبوندونت من الاخرى. باهي تلاحظوا زاده لهنا اللي كي نعمل هكا هذه ياسر تبيض فواغ هو ما عادش يظهر جمله لاغير بلان. دونك تحسها تولي تحرقت برشا ميم سي بور اللي احنا نعملوها لهنا خاطر نقولوا مثلا ماهيش ضاويه ليماج نتاعنا. باهي كيفاش نعملو باش ما عادش تصير لا لوميير ال برول ليسباس ولا تولي ياسر بيضاء. الوغ عندنا الهايلايت كومبريس تنجمو ترجعوها 999. دونك بور مون كا انا جي ترو اكزاجيري ليكسبوزر لهنا هو نورمالمون هكا على خاطر سي اون سين انتيريور. نورمالمون عندنا دوطخ سورس دو لوميير من الداخل سوف كو انا جوست حطيت لي سبوت. دونك فوالا. باهي حاجه اخرى باش نشوفوها في اللوميير عندنا كون جو رياكتيف هذوما بيان سور جو في بيسي ليكسبوزر خاطر برشا كيكا. عندنا البلوم اند جلير. البلوم اند جلير الكونسيرن لوميير هذوما اللي هما لي لوميير ارتيفيسيال اكثر. سا بو اوسي مارشي على لي لوميير نتاع السان والواحد مي سي بلوس بور هذا كون جو لاكتيف باش نستناو شويه وتجينا اللمعه هذيا. Donc vous voyez la différence qui تبدا البلوم جلير activé والا مش activé. Donc ديما quand on l'active on attend quelques secondes باش l'effet يصير خاطر le rendu il se fait en même temps. Donc j'attends شويه خاطر كي يجي يكمل الروندو والدينويزنج نتاعو يتبلانتا شويه. voilà. donc bloom and glare بلاش bloom and glare. Bien sûr, vous pouvez abaisser l'intensité de le bloom and glare هذا. Voilà. Les paramètres هذوما on les diminue ou on les augmente. Comme bloom intensity and glare intensity. C'est assez معناها l'explication ظاهرة شنية plus ou moins. Donc voilà. هذا بالنسبة للاش دايري تو باش نتعداو للكورونا سان. باهي كيف نتعداو الكورونا سان؟ اول حاجه اون دي يا نختاروا الكورونا سان يا لاش دايري. دونك اول ريفلكس باش نعملوه نفسخوا لاش دايري نتاعنا نجيو لانفايرمنت كات فوالا. نجمو زاده اون éteint la lumière نتاعنا. bien sûr on peut le faire طول من لايت ميكس c'est pas la peine donc نطفيهم. دونك توا جو في بلاسي الكورونا سان نتاعي كيما العاده نعاودها pour dessiner حاجة في 3ds Max نتعداو للتوب فيو ومن بعد ننزل زاد وكاو ضغط على البروجي متاعي. باهي دونك نمشي اللايت كورونا سان اي جو في نشد سوري حتى لين تخلط ومن بعد مرة أخرى نقعد نسيب ونعاود نشد فوالا طلعها. توا حطيناها اون بلان كيف on va régler التارجت وين تضرب الشمس نحطها مثلا لهنا. اي هذه الشجره نتاعنا دونك باش نوخر هذه لهنا. اي on va régler l'auteur نتاع الشمس bien sûr. donc je passe en élévation bien sûr كل ما الشمس تطلع عنا on dirait نخلطوا الميدي كان باش نهبطوا تولي غروب. donc je vais la laisser هكا. المره هذه je vais lancer bon pour le rendu interactif nous n'avons pas light mix donc il se pourrait que je sois obligée
باش نفسخ هذوما juste pour comprendre. جاوي donc j'ai éteint les spots plutôt نحيتهم الكل. On a juste besoin de comprendre globalement شنو باش تعطي. donc المره هذه je vais entamer light mix le rendu interactif عليه خاطر الشمس عندنا برشا معناها تبديل فيها dans le sens où il faut chercher انهي احسن بلاصه للشمس pour obtenir composition تاع lumière وombre باهيه. donc تعدى رندر الكلاس سبحان الله. donc la résolution متاعي كبيرة donc ça prend un peu de temps. en général نتوما ما تديباسيوش 1020 fois 700 donc انا عملت برشا. donc باش نستناه شوية. جاتني غلطة. علاش غلطة؟ خاطر جاتني الشمس ما جانيش السيال واللي هو يبدل énormément. donc كيفاش نعمل؟ يلزمني جازود un ciel. donc je sélectionne le Corona Sun à partir du menu هذايا اللي فيه les objets من غير ما نقعد نخرج لبرا. نتعدى للموديفاي بانل نعمل add Corona Sky Environment. en général normalement يكون عندكم un réflexe معناها انا تو نسيت كي نحطوا الكورونا سان ديما نعملوا add sky نتاع الكورونا واللي هو يتسمى في حد ذاته ان انفيرونمون كوم لاش دي ري. هذاك علاش قلت لكم جامي نعملوا اش دي ري من برا من نتاعنا و الكورونا سان واحد منهم يا كورونا سان والسكاي نتاعها اللي زدناه توا يا لاش دي ري اللي نجيبوهم احنا. باهي دونك جو اتوندر اللي بديتي شويه خاطر السن معبيه بالفوري لبرا. donc on a dit que كي تبدا الكورونا سان باش تجينا ياسر بيضا كان يفوق صفر. donc باش نرجعها ديجا صفر et je fais juste le minimum. donc نحي البلومان جلير. donc كورونا لايت متاعي نحيناهم. نتعداو للبيوتي. باهي donc لهنا عنا حاجه اخرى نجمو زادا نبدلو في الوايت بالانس نجمو نبدلو في لا شالور نتاع ليماج معناها سواء نهبطوها هكا سواء برتقاليه. باهي je vais aussi remettre le contraste le 0 et توا ce sont les valeurs d'origine. هنا خاطر بعولتها شويه donc c'est انا رجعت لي valeurs d'origine هي من الاول صفر. donc je peux soit augmenter selon انا والليماج تاعي كيفاش خرجت لي. باهي توا l'ombre واللوميير نتاعي ما عجبنيش donc je crois que je vais changer السان من هنا. كيفاش نشانج؟ نجم ما غير ما نخرج من البلاصه نتاعي جو سيليكسيون الكورونا سان اي اني نشوف في الكيسمو نتاعها نجيبها من هنا. on va essayer plusieurs cas. هذاك علاش عملت الانتراكتيف لايت ميكس. donc déjà ضويت ياسر لوحده خاطر هبطت لهنا خاطر ضويت ياسر لحظه. voilà donc en fait le principe نتاع الكورونا سان c'est que il est un peu plus difficile que l'HDRI خاطر لازمك تكيل انت كيفاش تحب لومبر نتاعك ضربة لومبر ضربة اللوميير معناها و ça change énormément la scène معناها من la position de soleil نتاعك بالرسمي تنجم تعطيك سين طيارة ولا سين خايبة على الاخر. donc en général انا نخدم بالاتش دي ري اكثر كورونا سان donc certains cas مش ديما. وحتى الاتش دي ري il est plus rapide بالنسبه للترندي. الكورونا سان ça prend énormément de temps. انت تشوفوا c'est aussi dû au fait que انا عامله فوري هذيا فوري en fait. باهي donc je vais essayer de trouver هكا composition تحفونا ونرجعوا. je vais juste faire pause بالنسبه ليكم juste نبدل معناها la position نتاع السان اللي تعجبني حاجه ومن بعد نرجع لكم. donc ça dépend de quel معناها شنيا l'ambiance اللي تحبوا تسمعوها. مثلا ici
on peut faire الضربة متاع هذا لهنا ولا الضربة متاع الشباك لهنا. on peut aussi نبعدو الصان متاعنا لهنا toujours sans bouger خاطر انا مسيليكسيونيتها لهنا. je vois le gizmo donc نحركها à peu près هكا. et كيف قلت لكم donc la composition تختاروها نتوما كيما تحبوا. on peut aussi abaisser الصان متاعنا. donc توا je ne vois pas je vois juste باش نقدم الصان متاعي لنا et نهبطوها هاي نشوفوا فيها لهنا. قلنا كي نهبطوها forcément on va obtenir une image برتقالية أكثر شود parce que باش نوليو في الغروب. donc voyez que بدات تولي plus chaude l'image. on va essayer encore حتى لهنا. voilà donc توا وليتو مثلا تشوفوا الضربة متاع اللامبر متاع الشجرة اللي حطيناها لهنا. il se reflète لهنا. donc ديما la règle c'est que تكون عندنا une surface في l'ombre et une surface في lumière. une surface lumière surface ombre. jamais on évite معناها ديما on évite باش تكون عندنا surface complètement à l'ombre. مثلا هذه لهنا il y a un peu de lumière ضربة لنا. on évite que cela arrive. علاش؟ على خاطر sinon ça va apparaître كأنها حاجة plate كي تبدا كل شيء في اللامبر لهنا كيما هنا. mais bon فما quelques exceptions. l'accent c'est plus pour les murs ولا حاجات هكا box. on aimerait bien que تكون فما surface حاجة وسيرفاس أخرى حاجة أخرى. به donc voyez bien sûr ولات برتقالية. on peut rectifier soit ça بالوايت بالانس مثلا نجي هكا نردها مستزرقة أو ما تحبوش لي زيماج لي هكا donc نردها مستزرقة مثلا. وإلا باللايت ميكس نلعبوا على الزرقية من هنا. donc en fait c'est كيما تحبوا. voilà البلو مانجلير قلنا زادا يمشي على الانفيرونمون ناتوريل مش كان على لي سبوت. دونك كان الشمس متاعي هاي تراو فيها لهنا. بون هو بور لوي كي يعمل الواحد يردها من غادي لحظه. اي اون رومارك لي انا في الانتراكتيف لايت ميكس بيان سور. علاش؟ على خاطر كل ما ندخل لهنا ونبدل حاجه يتعدى وحده للانتراكتيف لايت ميكس. داكور دونك فيت بيان اتونسيون اسكو نتوما في الانتراكتيف لايت ميكس والا في البيوتي. دونك قلنا كي ندخل اللايت ميكس نثبت ديما نشوف لهنا اسكو انا بيوتي ولا انتراكتيف لايت ميكس. دونك on va l'attendre un peu. donc c'était ça معناها بالنسبة للrendu blanc. c'est toujours un rendu نعملو pour vérifier est-ce que lumière هذه تعجبني ولا قبل ما on procède للي ماتيريو. قد بعد ساعات un rendu يطلع ما يعجبنيش عليه. je me demande est-ce que من lumière est-ce que من الماتيريو. donc on procède par élimination. من الأول نعملو الrendu ماتيريو متاعنا و rendu blanc متاعنا ومن بعد الrendu البيوتي فينال اللي هو فيه لي ماتيريو وفيه كل شيء. donc la leçon elle va s'arrêter لهنا. et voilà نرجعوا في البارتي الرابعة اللي هي الماتيريو والrendu فينال.